Comme ça donc. صح، والانتقاد وابداء راي حق مشروع. احنا مازال متواصلين معك مع الانتقادات. نروح نشوفوا واحدة اخرى ما تحبكش، منتقده واحدة اخرى. اسماء بال robotique، c'est vraiment dommage، عندك une voix magnifique. هذا ما على باليش نصنفوا الى انتقاد ولا حب ولا. لا، يمكن c'est كيما نقولوا c'est l'autotune، يعني ظاهره يعني راهي تمشي، ولكن مش tout le temps، ما نعملوش دائما. بالعكس، نزيد نقص له حتى يعني كيما نقولوا احنا ال chiffre 1 برك. Mais رايها نحترمه. يمكن اكيد الصوت وحده يكون احلى، mais c'est une كيما نقولوا احنا tendance، une mode برك اللي، واكيد هي عابره، يعني l'autotune ولا غيره، كيما les effets كامل، les effets تاع. هي شكراتك، قالت لك une voix magnifique، ما راكيش. اي نحترم واش قلت لها، merci beaucoup. انا mais il y a beaucoup de très jolies voix اللي ils utilisent l'autotune. هذا قلت لك ça devient شغل une petite mode هكذا qui passera، حاجة جايزه، ماشي. صح، كما قلتي هذا نقدروا ندخلوه في خانه النقد البناء. على كل حال البوماتي ما فيهمش auto.